Inside Game بيستضيف رئيس نادي الحكمة سامي برباي اللي رح يفتح ملف النادي. شو المشاكل اللي عم بمر فيها نادي الحكمة، وبعد ما كانت حلول الإنقاذ قريبة شو اللي رجعها للنقطة صفر؟ Inside Game 3 9:30 المساء على LB2.